هتلاقي VR headset زي دي في البوكس اللي جالك من لوجيك. نطلع الفوم كيس من الهيدسет بالشكل ده. نتأكد من البارت اللي بيركب فيه الموبايل. You have to scan ال QR code بتاع فيديو لوجيك، يا إما ب QR reader يا إما بكاميرا موبايلك. اتأكد إنك تدوس play in app أو open in app. اتأكد إن الفوليوم على أعلى حاجة، واتأكد إنك على أعلى كواليتي. ركب الموبايل في الفون كيس. دوس على play الأول قبل ما تدوس على علامة ال VR. وبعدين نركب الفون كيس في الهيدسет تاني. البس الهيدست. ظبط الفيجن انجل من التو بوتنز اللي فوق and enjoy the 360 experience from Logic.